بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته، وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الإخوة المؤمنون والأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع كلمتنا اليوم العقيدة وخصائصها. لقد وضع الإسلام منهجًا شاملًا متكاملًا لإسعاد الإنسان في الدنيا والآخرة، فوضع علاقة الإنسان بربه وارتباطه بعقيدته، وأرسى قواعد المعاملات وقواعد الصلة بين الإنسان وأبناء مجتمعه، ونظم العلاقة بين المسلمين وغيرهم من أتباع الديانات الأخرى، وشرح العبادات غذاء للأرواح وتنمية للفضائل وتطهيرا للقلب والجوارح من الأمراض، ووضح أساليب ووسائل الدعوة إلى الله، وأبرز المزايا والصفات التي يتميز بها المسلم عن غيره، ووضع للمسلم المبادئ التي يسير عليها في أداء عمله وعبادته ومخالطته لأهل بيته وتربيته لأولاده ومعاملته لجيرانه، وفي أكله ونومه وراحته وحديثه ومصادقته وسعيه واعتقاده، وغير ذلك من الأمور التي هي من لوازم وجوده وتقتضيها حياته. أيها الإخوة، أما الذي يهمنا الآن الحديث عنه هو أعظم وأبرز مرتكزات هذا المنهج، وهو العقيدة. وطبعا لا يمكننا إلا الحديث عن جوانب بارزة عن هذا الركن الأعظم من أركان الإسلام. تعني العقيدة الإيمان بحقيقة معينة إيمانا قطعيا لا يقبل الشك والجدل، أو هي الحكم الذي لا يقبل الشك فيه لدى معتقده. وما نعنيه هنا هي العقيدة الدينية الصادرة عن الله سبحانه وتعالى، وهي التي تشبع حاجة الإنسان الناقص لهذا الكمال، وهو ما نعني به حاجة الإنسان
الفطرية إلى الله. فالعقيدة أسمى وأقوى وأجل وأعلى من الفكرة أو النظرية أو الرأي بكثير وكثير. فالعقيدة تنفذ إلى العقل فتقنعه وتطمئنه، وإلى القلب فتهزه وتحركه، وإلى الإرادة فتدفعها وتوجهها. وإذا اقتنع العقل وتحرك القلب واتجهت الإرادة استجابت الجوارح واندفعت للعمل استجاب الرعية للراعي المطاع. لا يخلو من الإمتاع والإفادة إذا ذكرنا هنا الفرق بين العقيدة والرأي الذي بينه الأستاذ أحمد أمين رحمه الله. يقول: فرق كبير بين أن ترى الرأي وأن تعتقده. إذا رأيت الرأي فقد أدخلته في دائرة معلوماتك، وإذا اعتقدته جرى في دمك وسرى في مخ عظامك وتغلغل في أعماق قلبك. ذو الرأي فيلسوف يقول: إني أرى الرأي صوابا وقد يكون في الواقع باطلا، وهذا ما قامت الأدلة عليه اليوم، وقد تقوم الأدلة على عكسه غدا، وقد أكون مخطئا فيه وقد أكون مصيبا. أما ذو العقيدة فجازم بات لا شك عنده ولا ظن. عقيدته هي الحق لا محالة، هي الحق اليوم وهي الحق غدا. خرجت عن أن تكون مجالا للدليل، وسمت عن معترك الشكوك والظنون. ذو الرأي فاتر أو بارد، إن تحقق ما رأى ابتسم ابتساما هادئة رزينة، وإن لم يتحقق ما رأى فلا بأس، فقد احترز من قبل بأن رأيه صواب يحتمل الخطأ، ورأى غيره خطأ يحتمل الصواب. وذو العقيدة حار متحمس لا يهدأ إلا إذا حقق عقيدته. هو حرج الصدر لهيف القلب، تتناجى في صدره الهموم. أرق جفنه وأطال ليله تفكيره في عقيدته، كيف يعمل لها ويدعو إليها، وهو طلق المحيا مشرق الجبين إذا أدرك غايته أو قارب بغيته. ذو الرأي سهل أن يتحول ويتحور، هو عبد الدليل أو عبد المصلحة تظهر في شكل دليل. أما ذو العقيدة فخير مظهر له ما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في شمالي على أن أدع هذا الذي جئت به ما تركته. وكما يتجلى في دعاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه: اللهم إيمانا كإيمان العجائز. لقد رووا عن السقراط أنه قال: إن الفضيلة هي المعرفة. وناقشوه في رأيه وأبانوا خطأه، واستدلوا
بأن العلم قد يكون في ناحية والعمل في ناحية، وكثيرا ما رأينا أعرف الناس بمضار الخمر شاربها ومضار القمار لاعبه، ولكن لو قال سقراط إن الفضيلة هي العقيدة لم أعرف وجها للرد عليه. فالعقيدة تستتبع العمل على وفقها لا محالة. قد ترى أن الكرم فضيلة ثم تبخل، والشجاعة خيرا ثم تجبن، ولكن محال أن تؤمن بالشجاعة والكرم ثم تجبن أو تبخل. العقيدة حق مشاع بين الناس على السواء، تجدها في السذج وفي الأوساط وفي الفلاسفة. أما الرأي فليس إلا للخاصة الذين يعرفون الدليل وأنواعه والقياس وأشكاله، والناس يسيرون في الحياة بعقيدتهم أكثر مما يسيرون بآرائهم، والمؤمن يرى بعقيدته ما لا يرى الباحث برأيه. قد منح المؤمن من الحواس الباطنة والذوق ما قصر عن إدراكه القياس والدليل. قد يجود الرأي وقد ينفع، وقد ينير الظلام، وقد يظهر الصواب، ولكن لا قيمة لذلك كله ما لم تدعمه العقيدة. وقل أن تؤتى أمة من نقص في الرأي، ولكن أكثر ما تؤتى من ضعف في العقيدة، بل قد تؤتى من قبل كثرة الآراء أكثر مما تؤتى من قلتها. الرأي جثة هامدة لا حياة لها ما لم تنفخ فيها العقيدة من روحها، والرأي كهف مظلم لا ينير حتى تلقي عليه العقيدة من أشعتها، والرأي مستنقع راكد يبيض فوقه البعوض، والعقيدة بحر زاخر لا يسمح للهوام الوضعية أن تتولد على سطحه، والرأي سديم يتكون، والعقيدة نجم يتألق. ذو الرأي يخضع للظالم وللقوي، لأنه يرى أن للظالم والقوي رأيا كرأيه، ولكن ذا العقيدة يأبى الضيم ويمقت الظلم، لأنه يؤمن أن ما يعتقده من عدل وإباء هو الحق ولا حق غيره. من العقيدة ينبثق نور باطني يضيء جوانب النفس ويبعث فيها القوة والحياة، يستعذب صاحبها العذاب ويستصغر العظائم ويستخف بالأهوال. وما المصلحون الصادقون في كل أمة إلا أصحاب العقائد فيها. الرأي يخلق المصاعب ويضع العقبات ويصغي لأمان الجسد ويثير الشبهات ويبعث على التردد، والعقيدة تقتحم الأخطار وتزلزل الجبال وتلفت وجه الدهر وتغير سير التاريخ
وتنسف الشك والتردد وتبعث الحزم واليقين، ولا تسمح إلا لمراد الروح. الآن نرجع إلى صميم الموضوع، فنتحدث عن أهمية العقيدة. فلا تخفى مكانة العقيدة. التوحيد عن أي مسلم، فموضعه من ديننا الإسلامي الحنيف موضع القلب من الإنسان. وقد ظلت الدعوة إلى العقيدة الصحيحة والتوحيد الخالص هي المنطلق الأساسي والركيزة الأولى التي انطلقت منها الدعوة، وعليها تركزت وتأسست. فإذا صحت العقيدة وسلمت صحت جميع الأعمال وحظيت بالقبول عند الله، وإذا فسدت أو شابتها شوائب وقوادح من المخالفات والبدع حبطت الأعمال الأخرى أيضا، ولم يكن لها وزن أو اعتبار أو قيمة عند الله. ولقد قال الله سبحانه وتعالى في سورة النحل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. وقال تعالى في سورة النساء: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. فمهما تعددت النبوات والرسالات فإن العقيدة هي والدين واحد، وهو الإسلام واحد، والله واحد لا شريك له. هو الله الذي لا إله إلا هو. وجاءت النبوة الخاتمة بالعقيدة المكملة والرسالة الجامعة مهيمنة على ما سبقتها من الرسالات وجامعة ومصدقة لها. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. يقول الشيخ الأستاذ يوسف القرضاوي وهو يتحدث عن قوة هذه العقيدة وكونها امتدادا لعقيدة جميع الأنبياء والمرسلين السابقين: إنه الإيمان الذي يتجسد في خاتمة العقائد السماوية، عقيدة الإسلام كما بينها القرآن الكريم وهدي الرسول العظيم صلى الله عليه وسلم، متمثلة في الإيمان بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. هذه العقيدة هي التي تحل لغز الوجود وتفسر للإنسان سر الحياة والموت، وتجيب عن أسئلته الخالدة: من أين وإلى أين
ولم هذه العقيدة ليست من مستحدثات الإسلام ولا مما ابتكره محمد عليه الصلاة والسلام، إنها العقيدة المصفاة التي بعث بها أنبياء الله جميعا، ونزلت بها كتب السماء قاطبة قبل أن ينال منها التحريف والتبديل. إنها الحقائق الخالدة التي لا تتطور ولا تتغير عن الله وعن صلته بهذا العالم، ما يبصره منه ولا يبصره، وعن حقيقة هذه الحياة ودور الإنسان فيها وعاقبته بعدها. إنها الحقائق التي علمها آدم لبنيه، وأعلنها نوح في قومه، ودعا إليها هود وصالح عادا وثمود، ونادى بها إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وغيرهم من رسل الله صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وأكدها موسى في توراته، وداود في زبوره، وعيسى في إنجيله. كل ما فعله الإسلام هو نقى هذه العقيدة من الشوائب الداخلية، وصفها من الأجسام الغريبة التي أدخلتها العصور عليها، فكدرت صفاءها وأفسدت توحيدها بالتثليث والشفاعات واتخاذ الأرباب من دون الله، وأفسدت تنزيهها بالتشبيه والتجسيم ونسبة ما في البشر من قصور ونقص إلى الله تعالى علوا كبيرا، وشوهت نظرته إلى الكون والحياة والإنسان وعلاقته بالله ووحيه وما جاء به من تعاليم. كما عرض الإسلام هذه العقيدة عرضا جديدا يليق بالرسالة التي اقتضت حكمة الله أن تكون خاتمة الرسالات الإلهية، وأن تكون غاية لكل البشر إلى قيام الساعة. جاءت عقيدة الإسلام فنقت فكرة التوحيد وكمال الألوهية مما شابه على مر العصار، ونقت فكرة النبوة والرسالة مما عراها من سوء التصور. من أهم خصائص هذا الإسلام الذي أكرمنا الله تعالى به أنه وسط في الملل والأديان، جعله الله تعالى وسطا بين الإفراط والتفريط أو بين الغلو والتقصير، وسطا في جميع مبادئه وأركانه وأجزائه ومحتوياته. كذلك العقيدة طبعا تتميز بالوسطية والتوازن. أما معنى الوسطية في العقيدة الإسلامية فهو أنها العقيدة وسط في أنبياء الله ورسله وعباده الصالحين، فالمسلمون لم يغلوا فيهم غلو البوذيين وغلو النصارى الذين اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم، ولا جفوا عنهم كما جفت اليهود، فكانوا يقتلون الأنبياء بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس، وكلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم كذبوا فريقا وقتلوا فريقا.
وكذبوا على ربهم، بل المؤمنون المسلمون آمنوا برسل الله جميعا وعزروهم ووقروهم وأحبوهم وأطاعوهم، ولم يعبدوهم ولم يتخذوهم أربابا، وآمنوا بجميع الكتب المنزلة على الرسل والأنبياء عليهم الصلاة والسلام، فكان ذلك وسطية وتوازنا بين أمرين. وكذلك الوسطية والتوازن بين عبودية الإنسان المطلقة لله تعالى ومقام الإنسان الكريم في الكون، فقد نأى الإسلام بعقيدته الصافية من كل الإفراطات والتفريطات، ومن كل الهزات والأرجحات التي تعابرت المذاهب والمعتقدات والتصورات ما بين تأليه الإنسان في صوره الكثيرة وتحقير الإنسان إلى حد الزراية والمهانة. ويبدأ الإسلام فيفصل فصلا تاما بين حقيقة الألوهية وحقيقة العبودية، وبين خصائص الألوهية وخصائص العبودية، بينما تقول الكنيسة بألوهية المسيح عليه السلام على اختلاف المذاهب الكنسية، كما أن المذاهب والفلسفات الأوروبية وما قام عليها من مناهج التفكير لما أعلنت رفعة الإنسان ومقامه جعلت ذلك على حساب إيمانها بألوهية الرب سبحانه وما ينبغي له. وتوسطت العقيدة الإسلامية في الاهتمام بالمجالات المادية والروحية، ونأت عن الإفراط والتفريط في كليهما. ومن خصائص الإسلام كذلك في العقيدة أن العقيدة في الإسلام تقوم على العلم لا على التسليم الأعمى، فالعلم في نظر الإسلام ليس مقابلا للإيمان، فضلا عن أن يكون معاديا له، كما شاعت هذه الفكرة في أوروبا في القرون الوسطى، حين وقفت الكنيسة في تلك العصور تؤيد الخرافة وتحارب العام وتناصر الجمود وتقاوم التفكير الحر والابتكار المبدع، وتدافع عن القوى المتسلطة من حكام وإقطاعيين، وتقف في وجه الشعوب والفئات المسحوقة. الإسلام لم يعرف هذا الصراع بين العلم والإيمان في تاريخه، لأن هذه الفكرة لا مجال لها في تعاليمه لا نصا ولا روحا. أما النصرانية فتقوم أساسا على أن الإيمان لا علاقة لها بالفكر، بل هي ضده، فهي لا تدخل في دائرة العقل والعلم، بل هي في نطاق الوجدان والقلب. وليس من شرط العقائد أن تكون مقبولة عقلا، بل يحسن بها أن تكون شيئا فوق العقل. ولهذا كان من الشعارات المرفوعة عند النصارى: اعتقد وأنت أعمى. وآخر يقول على لسان القسيس: أغمض عينيك ثم اتبعني. وهذا على عكس الإسلام الذي يرفض في بناء العقيدة الاتباع الأعمى أو التبعية العمياء
كقول من قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا، أو إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل، أو كما جاء في الحديث النبوي الشريف الذي رواه الترمذي: لا يكن أحدكم إمعة، أنا مع الناس إن أحسنوا أحسنت وإن أساءوا أسأت. أو كما يقص علينا التاريخ أن بعض الملل كانت تقول للإنسان اعتقد ثم اجتهد، وأن بعضها كانت تقول الجهالة أم التقوى، ولكن الإسلام العظيم جاء فقرر أن أساسه هو اجتهد ثم اعتقد، وأن اعتماد التقوى هو العلم والنظر. فقال القرآن الكريم: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال تعالى: وما يعقلها إلا العالمون. فعقيدتنا لا تكفي من تقرير قضاياها بالإلزام المجرد والتكليف الصارم، ولا تقول كما تقول بعض العقائد الأخرى اعتقد وأنت أعمى، أو آمن ثم اعلم، أو أغمض عينيك ثم اتبعني، بل يقول كتابها بصراحة: قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. ولا يقول أحد علمائها ما قاله الفيلسوف المسيحي: أؤمن بهذا لأنه محال، بل يقول علماؤها: إن إيمان المقلد لا يقبل. فالعقيدة الإسلامية لا تكتفي بمخاطبة القلب والوجدان والاعتماد عليها أساسا للاعتقاد، بل تتبع قضاياها بالحجة الدامغة والبرهان الناصع والتعليل الواضح الذي يملك أزمة العقول ويأخذ الطريق إلى القلوب. ويقول علماؤها: إن العقل أساس النقل، والنقل الصحيح لا يخاف العقل الصريح. فنرى القرآن في قضية الألوهية يقيم الأدلة من الكون ومن النفس ومن التاريخ على وجود الله وعلى وحدانيته وكماله. وفي قضية البعث يدلل على إمكانه بخلق الإنسان أول مرة، وخلق السماوات والأرض، وإحياء الأرض بعد موتها، ويدلل على حكمته بالعدالة الإلهية في إثابة المحسن وعقوبة المسيء، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. ومن مزايا هذه العقيدة أيضا أنها عقيدة واضحة بسيطة، لا تعقيد فيها ولا غموض، تتخلص في أن براء هذا العالم البديع المنسق الحكيم ربا واحدا خلقه ونظمه وقدر كل شيء فيه تقديرا. وهذا الإله وبالرب ليس له شريك ولا شبيه ولا صاحبة ولا ولد، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. وهذه عقيدة واضحة مقبولة، فالعقل دائما يطلب الترابط والوحدة وراء التنوع والكثرة، ويريد أن يرجع الأشياء دوما إلى سبب واحد. فليس في عقيدة التوحيد
ما في عقيدة التثليث أو المثنوية ونحوها من الغموض والتعقيد الذي يعتمد دائما على الكلمة المأثورة عند غير المسلمين: اعتقد وأنت أعمى. ومن مزايا هذه العقيدة أيضا أنها ليست غريبة عن الفطرة ولا مناقضة لها، بل هي منطبقة عليها انطباق المفتاح المحدد على قفله المحكم، وهذا هو صريح القرآن: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وصرح الحديث النبوي: كل مولود يولد على الفطرة، أي على الإسلام، وإنما أبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه، فدل على أن الإسلام هو فطرة الله، فلا يحتاج إلى تأثير من الأبوين. أما الأديان الأخرى من يهودية ونصرانية ومجوسية فهي من تلقين الآباء. وكذلك أيها الإخوة، من مزايا عقيدتنا أنها عقيدة ثابتة محددة لا تقبل الزيادة ولا النقصان ولا التحريف ولا التبديل، فليس لحاكم من الحكام أو مجمع من المجامع العلمية أو مؤتمر من المؤتمرات الدينية أن يضيف إليها أو يحبر فيها، وكل إضافة أو تحويل مردودة على صاحبها. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. والقرآن الكريم يقول مستنكرا: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. وعلى هذا فكل البدع والأساطير والخرافات التي دست في بعض كتب المسلمين أو أشيعت بين عامتهم باطلة مردودة لا يقرها الإسلام ولا تؤخذ حجة عليه. وقبل أن نختم هذه الكلمة لعله من المناسب هنا أن نلقي نظرة مقارنة عامة بين الرسالة الخاتمة وغيرها من الرسالات السابقة في باب العقائد، لكي يتجلى فضل الرسالة الأخيرة وتمييزها في هذا الباب، باب العقائد أيضا. لو نظرنا إلى صفحات التوراة وتتبعنا أوراق الإنجيل لوجدنا أن باب العقائد والإيمان شبه مفقود بينهما، ولو وجد بينهما ذكر بعض الأمور مثل وجود الباري تعالى وبيان التوحيد فإنه لم يستند إلى دليل ولم يوثق ببرهان. وإن صفات الباري تعالى التي لها شأن كبير في موضوع العقائد والتي ترتقي بالروح الإنسانية إلى الأوج والكمال، وبها ينال الإنسان معرفة الله سبحانه وتعالى ومحبته، ويوطد بها علاقاته معه جل وعلا. فإن أسفار التوراة والإنجيل
خالية عليها جملة وتفصيلا. ومعروف أن الرسالة والنبوة تلي التوحيد في المكانة والمرتبة، فحقيقة النبوة والرسالة وبيان الوحي والإلهام ومكانة الأنبياء والمرسلين من حيث كونهم بشرا وبعثتهم إلى كل الأقوام وجميع الأمم، وما هي فرائض وواجبات الأنبياء ومكانتهم وعصمتهم، هذه وغيرها من القضايا المهمة والموضوعات الهامة لا نجد عنها شيئا ولا نقف منها على خير في الكتب السماوية السابقة. أما قضايا الجزاء والعقاب والجنة والنار والحشر والنشر والموت والحياة والدنيا والآخرة، فنجد أن التوراة قد تطرقت إليها لكن بشكل جزئي وغامض لا يربي الغليل ولا يشفي العليل. وكذلك توجد في الإنجيل فقرة أو فقرتان تتناولان هذا الموضوع، وذلك ردا على سؤال يهودي، كما أن فيه شيئا يسيرا عن الجنة والنار، لكن الرسالة المحمدية على صاحبها الصلاة والسلام تكشف عن كل الحقائق وتزيح الستار عن كل الخفايا والزوايا، وتتناول هذه الموضوعات بأسرها وتشرحها شرحا وافيا كاملا مكملا. كما نرى أن العقيدة قد ورد ذكرها في التوراة ولكن بتعقيد وغموض، حتى بعض الأحيان يلتبس الأمر ويصعب التمييز بين تحدثها عن الله الواحد الصمد وعن الملائكة. أما الإنجيل فقد ورد فيه ذكر بعض الملائكة، والتبس الأمر فيه كذلك بين الخالق رب السماوات والأرض وبين الروح القدس، فلا نقدر أن نسميه بالملك ولا بالله، أو بتعبير آخر يمكننا أن نطلق عليه ملكا أو الله. بينما الرسالة المحمدية أوضحت حقيقة الملائكة بكل تفاصيلها، فصرحت عن مكانتهم وبينت مسؤولياتهم وعلاقاتهم بالله تعالى وبالأنبياء والمرسلين وبالعالم كله. هذا هو الجانب التكميلي الذي قامت به الرسالة المحمدية على صاحبها الصلاة والسلام في باب العقيدة والإيمان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.